Okay. قولوا والله كذابه حبايب، والله العظيم يوميا تقعد الصبح تبوس ايدي. ليش؟ تقول نعمه اللي يبوس ايد الزوج نعمه. قلت لها انا اشكرك وممنون منك وتحياتي لكم. والله حبايب جديات، يعني هي هسه انا مثلا ما لي شغل، يعني اقعد الصبح مثلا اول ما هاي تقول لي اخذ بركات، يعني تقول حتى الله يفتحها بوجهنا. والله جديات. فلا تشوفكم انه انا مرات مثلا من طالع اشوفها تحكي بالبيت تقول لكم الزواج تعب، اصعد صينية انزل صينية، متت يا ابويا. ماكو هيك حكي. صح هو يعني هاي الشغلات موجودة، بس مو هيك مبالغه بيها، يعني توصلكم فكرة انه الزواج خلاص. لا ماكو هيك حكي. حلو، وخاصة الشباب.